Hello and welcome to day 2 of our dry fasting and prayer. ونحن في صيام ده قاعدين نصلي من أجل أنفسنا، قاعدين نصلي من أجل عائلات بتاعنا، من أجل كوميونتي بتاعنا، من أجل بلدنا جنوب السودان. وفي نفس الوقت قاعدين نقرأ في Book of Zephaniah وبوك اوف زفنايا. ومبارك كنا في شابتر 1 والليلة نحن في شابتر 2 ونقرأ 3 آيات. آية الأول هيكون هيكون آية رقم 3 وآية رقم 11 ورقم 12. خلينا نقرأ رقم 3. بيقول لنا شنو؟ اطلبوا الرب يا جميع البائسي الأرض الذين فعلوا حكمة، اطلبوا البر، اطلبوا التواضع لعلكم تسترون في يوم سخط الرب. Amen. Verse 11 بيقول شنو؟ الرب مخيف إليهم لأنه يخذل جميع آلهة الأرض، فسيسجد له الناس كل واحد في مكانه، كل جزائر الأمم. Verse 12 بيقول أنتم أيها الكوشيون قتلت سيفي، يعني سيف بتاع ربنا هيقتل به الكوشيون. طيب لو رجعنا في الآية 3 فبقول اطلبوا الرب يا جميع البائسي الأرض. ربنا داير نكون على علاقة مستديمة معه. اطلبوا البر، داير نقول نعيش أبرار. اطلبوا التواضع، كذلك لازم نعيش متواضعين لأن ربنا ما بيبقى الكبرياء ويزول بيكبر نفسه زي ما جيسس قال لنا. اللي بيكبر نفسه هينزله واللي بيتواضع هيرتفع. فأحسن أنت تعيش متواضع عشان ما شنو إنك يرفعوا لمهن اللي أنت ما كنت متوقعه. لعلكم تسترون في يوم سخط الرب، يعني في دينونة جاي، وإذا أنت ما عملت بحاجات الثلاثة قالوا لنا ده بمعنى الدينونة أو يوم السخط الرب ده جاي عليك وجاي علي إذا أنا ما اشتغلت بحاجات اللي الرب قاعد يقول لنا هنا في آية 3. إيمان. أما في آية 11 فبقول مخيف لهم لأنهم يعزل جميع الآلهة فسيسجد له الناس كل واحد في مكانه وكل جزائر الأمم. ربنا هيختم الآلهة للناس. في ناس كتير معتبر على آلهة معين، وفي ناس كتير حتى الآن ما دايرين يشتغلوا، بيعرفوا إنه في ربنا لكن ما دايرين يشتغلوا به. فبالتالي ربنا قاعد ينظر الناس اللي لسه قرآنهم واحد جوا وقرآن برا إنهم ياما مع ربنا أو خليكم مع آلهة اللي هيجي يوم من الأيام ربنا يكسرهم كلهم. والأمم اللي في العالم، يعني الأمم الموجودة كله هيسجد كلهم لربنا، هيسجد لمنه؟ هيسجدوا للرب يسوع المسيح في كل جزائر الأمم. آخر حاجة في آية 12 21 سنة ولا تدينون تاني، لأنه السودان في حرب مع نفسها وجنوب السودان في حرب مع نفسها. أنا ما بعرف، لكن لو في أي زول عنده أي خلفية عن الكلام ده فيمكن يكتب لنا تحت وكلنا نصلي لربنا، لأنه بكل وضوح قال لنا إذا رجعنا له وطلبنا تواضع، إذا رجعنا له وعشنا كأبرار هو هيعمل شنو؟ هيسامحنا. ولو ربنا سامح الناس بإيمانه هيكون سامح الأرض، وبالتالي الناس هتعيش بالسلام. وأي زول داير يعيش بالسلام، ولا كيف يا إخوان؟ أي زول داير يعيش بالسلام، والسلام ده ما بيجي من أي حتة تاني إلى الناس يرجعوا لربنا ويصلوا. فكالسودانيين يعني بوضوح هنا مسؤولين الكوشيين هيجي دينونة عليهم. ويمكن جات قبل كده، يمكن لما في ناس يمكن يفتكروا لما المملكة الكوشية فرتكت ده كان يهود دينونة على كوش، لكن يمكن ده كل ما كان يهود دينونة. يمكن الوضع اللي نحن عايشينه اليوم بيكون ده اليد بتاع ربنا. وبالتالي إذا نحن كلنا بس سجدنا وقلنا للرب اللي عملناه كله في سنين الفاتت كان غلط في أنفسنا، ونحن ليلة نرجع لك، يمكن ربنا هيسامحنا لأن ربنا رحيم وقلبه علينا دائما، بس دايما نحن نرجع له تايبين، نرجع له متواضعين، نرجع له كالناس دايرين يعيشوا حياة بتاعت البر. إيمان. النقطة الأخيرة اللي أنا داير أتكلم فيه في البايبل، لما تقرأ بايبل بتلقى كلمة إثيوبيا. في ناس كتير لما تقرأ إثيوبيا أنت بتفتكر إنه ده إثيوبيا الحالي ده، لكن حقيقة إثيوبيا اللي أنت بتلقاها في بايبل ده كوش for some reason. لما جايين يترجموا بايبل من اللغة العبرية للغة اليونانية
المترجم بدل ما يترجم يخلي كلمة كوش زي ما هو يترجم باقي الحاجات، فقام ترجم حتى الاسم، لأنه فكروا طبعا الكوش معناه دهر بتاع السود، وداير برضه يغير، داير يترجم الكلمة كوش ل ل للأرض بتاع السود ده، فقام اللون الأسود عندهم تقريبا اثيوبيا ولا حاجه بالشكل ده. الاثيوبيين لما لقوا الكلام ده عجبهم، ووصلوا كده كده بيقصد بزول الاسود، فقام شالوا الليله. لما تقرا بايبل تلقى كلمه اثيوبيا، وناس كتير بيفتكر انه ده اثيوبيا الحالي، لكن نو، اثيوبيا المجمل الحالي ما مذكور في بايبل اتول، ولو مشهور بيكون مذكور باسم بتاع اثيوبيا الحالي، بتلقاه مذكور بمملكه اقصوم او بهبيشه. لو لقيت الاسم ده بيكون ديل قاصدين بيه للاثيوبيا الحالي، لكن مجرد ما تلقى اثيوبيا في بايبل فده بيعني بيه كوش، وكوش بيعني بيه السودان وجنوب السودان في وقتنا في وقتنا الحاضر. وفي نفس الوقت يعني حتى في العهد الجديد بنلقى اسم كوش بتاعنا الحالي ده مذكورة فيه كيف؟ في كنداكا كان جات جيروسلم، طبعا كان بيجوا الكنداكا، كان بيجوا والملوك كان بيجوا عشان يعبدوا ربنا، وهم راجعين قام الوزير اللي كان معاه في موقف اللي فيه كان شايل معاه كتاب المقدس وقاعد يقرا فيه. فاثناء هو قاعد يقرا روح القدس قام ارشد واحد من تلاميذ الرب يسوع اللي هو فيليب، فقام لحق الموقف. لما لحقوا قام سألوا انت قاعد تقرا فيه ده فاهمه؟ الزول قال لا والله انا ما فاهم. فقال انا يمكن اطلع معاكم، فقام قال يس اطلع. طلع معاه وقاعد بقى يقرا شنو؟ بقى يقرا والكتاب المقدس. ولما وصل واحد من الانحاء فالزول ده طلب من فيليب انه يعمده. again اثيوبيا المذكور في بايبل ده كوش. Amen.